مساء الخير. النهارده ومن فلوريدا هنعمل بوتوكس علاجي وتجميلي في نفس الوقت. Um, tell me, Danielle, tell me what's going on. So right now I have a lot of tension in my face and my TMJ, temporal mandibular joint, feels inflamed. So it's causing a lot of discomfort in my neck, in my shoulders, and it has created a lot of migraines for me currently. All right. So في حاجة بتبقى موجودة، يعني بتبقى quite common، يعني إن يبقى في الواحد يبقى عنده مشكلة يقعد يجز على أسنانه كتير بالذات وهو نايم. الحكاية دي بتخلي يبقى على طول في صداع، ممكن تبوظ السنان وبتعرض كمان الوش من تحت بالذات في الستات. الوش الرجالي بيتند يعني إنه يكون أعرض شوية من تحت، بس في الستات بيفضل إن هو يكون أرفع. فالتريتمنت اللي هيتعمل هنا هنحقن بوتوكس. انا هحقن حاجه غير بوتوكس، حاجه اسمها ديسبورت، اعتقد انها موجوده في مصر. الديسبورت ده انا بشوف انه افضل شويه من البوتوكس، على اساس ان هو بيشتغل اسرع وبيقعد مده اطول، بيقعد 4 شهور في حين البوتوكس بيقعد 3 شهور بس. هنحقن المنطقه دي، العضله اسمها ماسيتر، مصر بيقولوا عليها ماسيتر، مش متاكد النطق بالظبط ازاي. هنحقنها دي فكره ان الدواء هيخلي العضله دي تبقى ريلاكس شويه، فتخلي الجز يقل، فبالتالي يقلل الثلاث مشاكل اللي قلنا عليهم. ريبورت. Ready. Okay. You got it? All right. Can you grind your teeth for me? All right. العضلة واضح ان العضلة حجمها كبير. اوكي. الفكرة دلوقتي لما نيجي نحقن العضلة دي، الماستر اللي احنا عايزين اللي نعالج المشكلة اللي فيها. في عضلة تانية اسمها ريسوريوس موجودة هنا، دي متوصلة بطرف البق. لو الحقن ما كانش مظبوط ودخل على العضلة الرفيعة اللي اسمها ريسوريوس، هيضعف العضلة اللي بتشد الانجل بتاعت البق، فهيخلي الابتسامة نفسها تبقى asymmetrical. احنا مش عايزين كده، احنا عايزين نحقن كل الدواء يتحقن بس في الماستر اللي هي اللي فيها المشكلة. عشان نقدر نفاديها، الفكرة كلها خليها جرايند تيث، تجز على اسنانها ونمسك العضلة بايدينا. انا جربت كذا طريقه، كذا بروتوكول لحقنها، ريلاكس، كذا بروتوكول لحقنها اني احقن في كذا منطقه فيها، ما بتفرقش كتير. احنا هنا هي جرعه واحده او حقنه واحده بس عشان تبقى كومفورتبل للعيان، وهي واحده في نص العضله. Can you grind it again one more time? All right, we're good. All right, ready? 1 2 3. لازم برضو الحقن يبقى غويط، يبقى very deep برضو عشان نبعد عن العضله الثانيه. كده. All right, let's do it one more time. Grind for me. Relax. Grind again. Relax. One more time. Relax. هي بالسهولة دي. تاني حاجة هنعملها دلوقتي هتبقى الخطوط، الحاجة التجميلية هتبقى أيوه جوفرت يعني. الخطوط اللي من فوق دي تجميلية. Can you raise your eyebrows for me? Alright. هي متضايقة من الخطوط اللي موجودة دي، فاحنا هنديها تريتمنت بحيث ان الخطوط دي تقل خالص بالنسبة لها. الهدف برضو في ناس بتبقى حابة انها تبقى فروزن خالص، مفيش اي حركة. انا افضل ان يبقى في حركة بسيطة، فما بحطش جرعة كبيرة، بس على اساس تشيل الخطوط بس في نفس الوقت يبقى شكلها طبيعي. Alright, we're all good. One more time. Perfect, we're good. Doing okay? Perfect. Up one more time. Perfect. Oops. One more time. All right, perfect.
You're all set. All right, that's it.